السلام عليكم ليكيب، ان شاء الله تكونوا بخير. نواصلوا في سلسله الفيديوهات في سلسله الدروس. اليوم نشوفوا الدرس الخامس متعلق بلا سوبجيكتيفيتي اللي هي الذاتيه. كيفاش يطيح هذا السؤال في البكالوريا، كيفاش نجاوبوا وكيفاش نعرفوا لا سوبجيكتيفيتي في النص. هكذا ليكيب هاو ليك الدرس تاعنا تاع اليوم. الوغ الذاتيه لا سوبجيكتيفيتي هذا سؤال يطرحوه بزاف في البكالوريا، كانوا يطرحوه بالبزاف في لي باك اللي قبل 2014 ولا 2014 نورمالمون 2017 اخر مره ولا 2014 اخر مره طاح فيها، كان يطرحوه بالبزاف. من بعد لا بيريود هذه تاع 2014 نقص هذا السؤال، ما ولناش نتلاقاو به بالبزاف. الوغ كيفاش يطيح السؤال تاع لا سوبجيكتيفيتي في البكالوريا؟ الوغ لا كيسيون راح تجي هكذا في هذا لو جونغ، هكذا هذا السؤال طاح هكذا في البكالوريا. راح يقول لك لوتور دو سو تيكست سامبليك نيتمون دون سون تيكست. كي نقول سامبليك معناتها مارك سا بريزونس، معناتها راهو حاضر في النص، او يقول لك بلي الكاتب راهو حاضر في النص. رولوفي دو تيكست 4 مارك دو سوبجيكتيفيتي، استخرج لنا من النص 4 مارك دو سوبجيكتيفيتي، 4 دلائل. هكذا ليكيب لا ريبونس كيفاش راح تكون؟ يكونوا لي 4 ريبونس هادو تكتبهم ديريكتومون. ما كان لا تقول له هذا برونون بيرسونيل، هذا برونون تونيك اتسيتيرا، تكتبهم في 4. جو جي ابوستروف موا نو جونتي كريمينال اتسيتيرا. دوك نشوفوا هاد لي زانديس تكتبهم في 4. تكتب 4 سؤال رقم 7 سؤال رقم 6 وما على باليش انا واش من سؤال، وتكتبهم في 4 صح. لا سوبجيكتيفيتي ليكيب كيفاش نقدروا نلقاوها في النص؟ نقدروا نلقاوها في النص ب4 طرق على الاقل. وشنو هما ال4 طرق ولا وشنو هما 4 مؤشرات اللي يخلونا نعرفوا لا سوبجيكتيفيتي؟ الوغ المؤشرات هما اول حاجه هما لي زانديس دينونسياسيون. لي زانديس دينونسياسيون الكلمات اللي يتلفظ بهم الكاتب. كاين كلمات، كاين دي برونون بوكو بلوس دي برونون اللي يخلونا اللي يخلونا نعرفوا بلي الكاتب راهو حاضر في النص. دوك نشوفوهم. عندكم ثاني لا سوبجيكتيفيتي راح تبان كي الكاتب يعبر على ليموسيون، على لي سونتيمون ديالو، كي يعبر على الاحاسيس تاعو راح تبان لا سوبجيكتيفيتي تاعو. نلقاو لا سوبجيكتيفيتي الذاتيه راح نلقاوها ثاني في لو بوين دو فيو تاع الكاتب. الكاتب كي يعبر على الراي ديالو، كي يعطيك كي يقول لك راني مع ان بوين دو فيو ولا راني ضد بوين دو فيو، راح يبان في النص تاعو. ثاني لا سوبجيكتيفيتي راح تبان كي الكاتب يعبر على لا سيرتيتود و لانسيرتيتود، على اليقين وعدم اليقين. هاد 4 المؤشرات هادو يخلونا يعاونونا باش نلقاو لا سوبجيكتيفيتي. الوغ كاين زوج انواع تاع سوبجيكتيفيتي. عندنا لا سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت، يعني ذاتيه الكاتب ولا حضور الكاتب بطريقه مباشره، وعندنا لا سوبجيكتيفيتي امبليسيت معناتها حضور الكاتب بصح بطريقه غير مباشره، مخبي، راهو حاضر في النص بصح انديريكتومون صح. جامي طاح سؤال على في الباك على سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت ولا امبليسيت، ما يهمكمش بزاف، انتم لازم تعرفوهم بصح ما طاحش سؤال على سوبجيكتيفيتي امبليسيت ولا سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت، ولا استخرج لي من النص رولوفي دو تكست اون سوبجيكتيفيتي 4 مارك دو سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت ولا امبليسيت. جامي طاح هكذا سؤال في البكالوريا. المهم كيفاش نعرف بلي الكاتب راهو بريزون بطريقه مباشره، راهو حاضر في النص بطريقه مباشره؟ سي اترافير لي زانديس دينونسياسيون. لي زانديس دينونسياسيون هادو قلنا تاع تلفظ الكاتب في النص. هنا راهو باين بلي راهو حاضر في النص، معناتها إلا بارتيسيبي شارك، إلا بارتيسيبي وشارك في هذاك الحدث التاريخي. دونك اترافير كوا راح نلقى هاد لي زانديس دو دينونسياسيون. ولا وشنو هما لي زانديس دينونسياسيون؟ عندنا لي برونون بيرسونيل جو جي ابوستروف اون نو، كي نلقى هادو معناتها الكاتب راهو حاضر في النص. عندكم ثاني لي برونون ريفليشي ولا لي برونون برونومينو، مو ام ابوستروف، d'accord. عندكم moi pronom tonique moi. عندكم mon ma mes notre nos. ثاني هادو سي لي برونون possessifs. mien mien etc. donc عندنا mien avec s, mien avec s au pluriel. كي نلقى هادو ce sont des indices de subjectivité معناتها في النص. اذا قريت النص تاعي وطرح لي هذا السؤال وقال لي جبد لي 4 مارك دو سوبجيكتيفيتي، نكتب له باغ اكزومبل اذا كان نو نكتب نو، نكتب ام ابوستروف، نكتب موا، نكتب ما، خلاص يكفي سي بون اني جاوبت وراح ندير العلامات تاعي، ندير ان بوين ديالي. دوكا نشوفوا لي زوطخ زانديس دو سوبجيكتيفيتي اللي هما امبليسيت، يعني اللي يبينوا بلي الكاتب راهو حاضر بصح بطريقه مباشره. بطريقه مباشره عن قصد ولا عن غير قصد ما يهمناش. الوغ وشنو هما هاد لي زانديس، وشنو هما هاد المؤشرات؟ هما سكون ابل لي موداليزاتور. لي موداليزاتور هما جميع الكلمات السلبيه والايجابيه، لي تيرم ميليوراتيف et les termes
بيجوراتيف، الكلمات الايجابيه والكلمات السلبيه. صح عليك؟ الوغ من بين الكلمات عندنا الافعال، لي فيرب يعبروا على حضور الكاتب في النص. الوغ حضور الكاتب في النص هنايا سي اترافير سوا لو بوين دو فيو ديالو كي يكون بور ولا يكون كونتر اي حاجه هكذا ليكيب. صح. alors عندنا les opinions par exemple le verbe penser مثلا je pense, je crois, c'est des verbes d'opinion. Ou عندنا تاني par exemple le verbe pouvoir. Le verbe pouvoir c'est un verbe de modalité. استغفر الله يا ربي les verbes de modalité qui m'a par exemple le verbe pouvoir, le verbe falloir, le verbe vouloir, le verbe devoir. أربعة quatre verbes de modalité اللي معروفين. عندنا تاني le plus important هما les adjectifs. عندنا les adjectifs et les adverbes. الصفات الصفة والحال. l'adjectif et l'adverbe. كيما par exemple le mot courageux. هذه صفة تعبر على حضور الكاتب في النص. ولا عندنا courageusement حال كيف تعبر على حضور الكاتب في النص. دونك لي زادجيكتيف و لي زادفيرب دليل على حضور الكاتب في النص. زيد عندكم ثاني لي نون. الكلمات قلنا كاع الكلمات الايجابيه والسلبيه. لي نون كيما باغ اكزومبل كريمينال كلمه سلبيه داكور. ولا الكاتب شاف بليك هذاك الحدث اللي صرا شافوا بليك سيتي ان اكت كريمينال. باغ اكزومبل نشوفوا اسرائيلي نسقسيو اسرائيلي نقولوا له اللي دار بومبا ولا اللي دار عمليه استشهاديه نقول له هذاك كيفاش تعتبره؟ يقول لك هذاك سي ان تيروريست، هذاك ارهابي. باغ كونت لو كان يسقسونا حنايا مسلمين يقولوا لنا هذاك الفلسطيني اللي دار هذيك العمليه هذيك واش نقولوا بليك هذاك شهيد اذا توفى ولا نقولوا مجاهد. داكور. دونك هنايا على حساب الكاتب. صح. زيد عندنا ثاني لي زيكسبرسيون لي موداليزاتور نقدروا نلقاهم بلي زيكسبرسيون. لي زيكسبرسيون اللي يعبروا على واش؟ يعبروا على لوبينيون. لي زيكسبرسيون دوبينيون مثلا عندك ا مون افي سي اون اكسبرسيون دوبينيون وراهي دليل على حضور الكاتب في النص. عندنا لي زيكسبرسيون اللي يعبروا على لا سيرتيتود لانسيرتيتود، على اليقين وعدم اليقين. كيما باغ اكزومبل il est possible que. هذه سي كوا؟ هذه سي اون اكسبرسيون اللي تعبر على لا سيرتيتود ولا لانسيرتيتود. زيد اضافه على هذا. دونك هاد الاربعه هادو سي لي تيرم ميليوراتيف اي بيجوراتيف. اضافه على هاد الاربعه هادو عندنا دوطخ انديس. وشنو هما لي زوطخ انديس؟ عندك لا بونكتواسيون اي لي طون دو كونجوغيزون. لا بونكتواسيون باغ اكزومبل كي تلقاو في النص تلقاو بوين ديكسكلاماسيون ولا بوين دانتيروغاسيون ولا لي غيومي. هذا راهو دليل على حضور الكاتب في النص. زيد لها لي طون دو كونجوغيزون. لي طون دو كونجوغيزون عندنا لو فيتور كي نلقاو فعل مصرف في الفيتور، هذا يعبر على لا سيرتيتود، يعبر على اليقين، معناتها الكاتب راهو حاضر في النص. الا لقينا لو كونديسيونيل راهو يعبر على لانسيرتيتود، عدم اليقين. دونك هذا دليل على حضور الكاتب في النص. عندنا لامبيراتيف سوبجونتيف، هنا سي لوبليغاسيون، حاجه تاع الامر، حاجه لازم تكون هكذا ليكيب. دونك هذه هي لا لوسون تاع لا سوبجيكتيفيتي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها ليكيب. الوغ اهم حاجه في لا سوبجيكتيفيتي عندكم لي زانديس دينونسياسيون وعندكم لي تيرم الجميع الكلمات الايجابيه والسلبيه. خلاص اذا درت في مخك هادو عرفتهم سي بون، راح تجاوب على هذا السؤال بطريقه سهله وسلسه. وربي يقدر لكم ان شاء الله، وربي يعاونكم في لا ريفيزيون ديالكم. هذه هي الدرس تاع اليوم. هذا هو الدرس تاع اليوم، ما فيه والو، طري سامبل. نتلاقاو ان شاء الله في اون اوتر فيديو باذن الله. اتهلاو لي في روحكم و تري بيانتو ان شاء الله. سلام على خير.